بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وأهلا ومرحبا بكم مرة أخرى إخواني الفضلاء وأخواتي الفضليات الدارسين في برنامج صناعة محاور النصارى. واليوم سنستكمل الكلام عن العقائد المسيحية عند آباء ما قبل نقيا، واليوم سنطلع على العقائد المسيحية الموجودة في كتابات الآباء الرسوليين. في البداية، لو كنت مهتما بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس حتى تأتيك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. نبدأ أولا بالتعريفات. من هم الآباء الرسوليون وما هي كتابتهم؟ الآباء الرسوليون نسبة للرسل، أي رسل المسيح عليه السلام، وهو المصطلح الموجود في عنوان كتاب أعمال الرسل. ومصطلح الرسل اسم يضم مجموعة كبيرة جدا من الناس. المسيحيون يعتقدون أن مصطلح الرسل يضم كل الذين عاصروا المسيح عليه السلام في القرن الأول الميلادي، سواء كانوا تلاميذ مباشرين للمسيح عليه السلام عاصروه وشاهدوه وسمعوا منه بشكل مباشر، أو كانوا تلاميذ لهؤلاء الذين قابلوا المسيح وسمعوا منه بشكل مباشر. فبالتالي الرسل هم الصحابة والتابعين قياسا بما عندنا كمسلمين. فبالتالي نجد أن المسيحيين يعتقدون أن الآباء الرسوليين هم أشخاص عاشوا في القرن الأول الميلادي، وأن كتابات الآباء الرسوليين هي كتابات تدون تلك التعاليم التي كانت موجودة عند الذين عاشوا في القرن الأول الميلادي. لذلك نجد مكتوبا على الغلاف الكتابات المسيحية في 100 سنة الأولى باللغتين العربية واليونانية. يجب التنبيه على أن كتابات العهد الجديد هي أيضا كتابات للآباء الرسوليين أو لرسل المسيح عليه السلام، وهي كتابات تمثل القرن الأول الميلادي. لذلك قلنا في الحلقة السابقة أن كتابات الآباء الرسوليين هي أقدم كتابات مسيحية خارج عن كتابات العهد الجديد. عندما نطلع على فهرس هذا الكتاب سنجد أن كتابات الآباء الرسوليين الموجودة في هذا الكتاب هي الكتابات التالية. سنجد أولا رسائل كليمندس الروماني، والمفترض أن كليمندس الروماني لم يكن تلميذا من تلاميذ المسيح، لكن المسيحيين يعتقدون أن كليمندس الروماني تتلمذ على يد تلاميذ المسيح عليه السلام. ويجب التنبيه لنقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن المسيحيين يعتقدون أن بولس كان تلميذا للمسيح عليه السلام، رغم أن بولس لم يرى المسيح عليه السلام أثناء حياته على الأرض. لكن المسيحيين يعتقدون أن المسيح عليه السلام بعد رفعه للسماء ظهر لبولس وتكلم معه وعلمه كل التعليم التي بشر بها بولس فيما بعد. فبالتالي بما ان كليمندس الروماني كان واحدا من المعاصرين لزمن المسيح عليه السلام، او عاش في القرن الاول الميلادي وتتلمذ على يد تلاميذ المسيح عليه السلام بحسب ايمان المسيحيين، فكليمندس الروماني يعتبر ضمن الآباء الرسوليين. نجد بعد ذلك رسائل أغناطيوس الأنطاكي وبوليكاربوس أسقف سميرنا، والمسيحيون يعتقدون أن أغناطيوس وبوليكاربوس كانا تلميذين لتلاميذ المسيح عليه السلام. بعد ذلك نجد كتاب الديداخي، وهو كتاب في غاية الأهمية، فإن المسيحيين يعتقدون أن كتاب الديداخي عبارة عن تعليم رسل المسيح عليه السلام، أي التلاميذ الاثني عشر. ثم نجد رسالة برنابا وكتاب راعي هرماس، والمسيحيون يعتقدون أن برنابا كان رسولا من رسل المسيح عليه السلام، كان تلميذا من تلاميذ المسيح عليه السلام. وراعي هرماس كتاب منسوب لشخص اسمه هرماس ظهر له ملاك على شكل راعي، والمسيحيون يعتقدون أن هرماس كان تلميذا لتلاميذ المسيح عليه السلام. بعد ذلك نجد الرسالة إلى ديوجنيتوس وشذرة كوادراتوس وشذرات بابيوس
وتقليد الشيوخ من كتابات إيريناوس. وهذه الكتابات معظمها نصوص صغيرة جدا ولا تحتوي على معلومات مفيدة، وأغلبها منسوبة لمجاهيل. يعني المسيحيين لا يعرفون من هو كاتب الرسالة إلى ديوجنيتوس، ولا يعرفون من هو ديوجنيتوس. كذلك شذرة كوادراتوس لا يعرفون من هو كوادراتوس على وجه التحقيق. ولكن شذرات بابيس هذا كان تلميذا لتلاميذ المسيح عليه السلام، وكان شخصية رئيسية في زمن الرسل أو في القرن الأول الميلادي. لكن للأسف الشديد ضاعت كل كتاباته تقريبا، ولم يبقى منها إلا شذرات قليلة، مقاطع قليلة جدا متفرقة في بعض الكتابات التاريخية المسيحية. ثم بعد ذلك نجد تقليد الشيوخ من كتابات إيريناوس. وإيريناوس هذا كان أسقف مدينة ليون في فرنسا، وكان من آباء القرن الثاني الميلادي، وقد تتلمذ على يد من تتلمذ على يد تلاميذ المسيح، يعني من تابع التابعين. ويقول أنه دون في بعض كتاباته تقليد الشيوخ، والشيوخ المقصود بهم تلاميذ المسيح عليه السلام. إذن في النهاية نؤكد على نقطة في غاية الأهمية، أن المسيحيين يعتقدون أن كتابات الآباء الرسوليين تحتوي على تقليد، أو عبارة عن معلومات نقلت إما من تلاميذ المسيح عليه السلام أو من تتلمذ على يد تلاميذ المسيح عليه السلام، وهي أقدم كتابات مسيحية على الإطلاق خارجة عن العهد الجديد. يجب أيضا أن نؤكد على نقطة أخرى في غاية الأهمية، ألا وهي أن هذا المرجع لا يحتوي فقط على نص كتابات الآباء الرسوليين، وإنما يحتوي على مدخل لعلم الآباء بشكل عام، أو مدخل إلى الآباء الرسوليين كتعريف بالآباء الرسوليين وبالتاريخ المسيحي المبكر بشكل عام. ثم قبل كل نص من كتابات الآباء الرسوليين نجد دراسة مختصرة ممتازة جدا عن هذه الكتابات التي سيقوم بعرض نصها. يعني قبل عرض نص رسائل كليمندس الروماني يقوم بعرض دراسة مختصرة ممتازة جدا عن هذا النص، وعن مخطوطات هذا النص، وعن كليمندس الروماني بشكل عام. ثم يقوم بعرض مجموعة كبيرة من المراجع تستطيع الرجوع إليها إذا أردت الاستزادة فيما يخص الدراسة حول نص هذه الكتابات. لكننا سنكتفي على كل حال بالدراسة التي نص عليها مايكل هولمز في هذا المرجع، ولن نرجع إلى أي شيء مكتوب خارج عن هذا المجلد. يستعرض مايكل هولمز في المدخل إلى الآباء الرسوليين نبذة قصيرة عن الظروف التاريخية التي كانت موجودة في القرن الأول الميلادي، الظروف التي أدت إلى تكوين هذه الكتابات. مايكل هولمز يتكلم عن الفترة التاريخية من بعد رفع المسيح عليه السلام إلى السماء، ويقول إن أعداد الذين اعتنقوا المسيحية كانت في ازدياد، سواء كانوا شخصيات من خلفية يهودية أو من خلفية وثنية. ويقول إن الحكومة الرومانية كان لها موقفا مسالما تجاه هذه الحركة الدينية الجديدة، وذلك من أجل أن المسيحية كانت لها جذور يهودية. وهكذا مع نهاية حكم نيرون عام 68 ميلادية كانت المسيحية قد انتشرت في معظم حوض البحر الأبيض المتوسط. مايكل هولمز يقول: هذا المشهد السعيد لم يدم طويلا رغم ذلك، وفيما بين عامي 64 و 70 ميلادية كانت هناك عواقب حدثين هما حريق روما وسقوط أورشليم، وذروة أحداث موت وانحسار الرسل، وظهور قادة رئيسيين آخرين في الكنيسة الأولى. فبالتالي هذه الظروف أثرت بشكل كبير جدا على المسيحيين. ويجب التنبيه على نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن رسل المسيح عليه السلام المقصود بهم الشخصيات المذكورة في أعمال الرسل، إما التلاميذ الاثني عشر أو 72 رسولا الذين أرسلهم المسيح لقرى ومدن بني إسرائيل، أو شخصيات أخرى مذكورة في سفر أعمال الرسل أو في باقي رسائل العهد الجديد. الغالبية العظمى من هذه الشخصيات كانت قد ماتت على عام 70 ميلادية. وهكذا موت الرسل أدى إلى ظهور قادة رئيسيين آخرين في الكنيسة الأولى. هؤلاء القادة هم الآباء الرسوليون. مايكل هولمز يقول: نيرون وقد أراد أن يقدم كبش فداء عن الحريق المدمر والمروع في روما عام 64 ميلادية، والذي سرت عنه إشاعة واسعة الانتشار أنه هو الذي أضرمه،
راح يلوم المسيحيين فهم أعضاء خرافة خبيثة، بعبارة مؤرخ روماني لاحق كان قد وصف الحدث وسجله. في تلك الأحداث قتل كثيرون في حلبة الملعب الروماني، بينما أحرقوا آخرين ليحولوا أجسادهم مشاعل تضيء العروض في الحلبة. ويقول التقليد إن بطرس وبولس كان من الضحايا في ذلك الزمان. فبالتالي حريق روما كان مؤثرا جدا على المسيحيين، وكان سبب بداية اضطهاد المسيحيين من قبل الحكومة الرومانية. مايكل هولمز يقول أيضا إن رفض الاعتراف بالإمبراطور ربا وتقديم الذبيحة له يعد خيانة عظمى، ومن هنا فالمسيحيون ملحدون يستحقون عقوبة الموت ولو بسبب عنادهم وحسب. هذه أيضا كانت نقطة أخرى هامة جدا في التاريخ المسيحي وأثرت على المسيحيين، وكانت سببا رئيسيا في اضطهاد الدولة الرومانية للمسيحيين. مايكل هولمز هنا يقول عبارة في غاية الأهمية بإيجاز: فإن الرسل وقادة آخرين كانوا بقدر ما قد حل محلهم مجموعات من وثائق مكتوبة مأخوذة عنهم، رغم عدم توفر اهتمام آنذاك بتقييم المحتويات أو الحدود الخاصة بتلك المجموعات المتنوعة. يعني بسبب هذا الاضطهاد الكبير الذي حدث للمسيحيين، ومات بسبب هذا الاضطهاد الكثير جدا من رسل وتلاميذ المسيح عليه السلام، ظهر عوضا عن هؤلاء الذين ماتوا مجموعة من الوثائق المفترض أنها مأخوذة عنهم. ولكن هناك نقطة في غاية الأهمية: رغم عدم توفر اهتمام آنذاك بتقييم المحتويات أو الحدود الخاصة بتلك المجموعات المتنوعة، بمعنى هناك شك في مدى أصالة ومصداقية وموثوقية هذه الوثائق. يجب التنبيه لنقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أننا قبل قراءة كتابات الآباء الرسوليين يجب أن نضع هذه الكتابات تحت النقد وتحت الفحص والدراسة، كما فعلنا مع كتابات العهد الجديد وخصوصا الأناجيل الأربعة. فإن المسيحيين يعتقدون أن كتبة الأناجيل الأربعة هم تلاميذ ورسل المسيح عليه السلام، ومنهم شهود عيان عايشوا المسيح عليه السلام وشاهدوه ونظروه وسمعوا منه وشاهدوا أفعاله ومعجزاته وهكذا. ومع التدقيق والفحص نجد أن هذه الادعاءات الإيمانية غير صحيحة وليس عليها أي دليل تاريخي. نفس ما حدث مع العهد الجديد نجد قد حدث مع كتابات الآباء الرسوليين. فإن المسيحيين يعتقدون أن كتابات الآباء الرسوليين هي كتابات تدون ما تم أخذه عن الرسل الذين ماتوا في أزمنة الاضطهاد في القرن الأول الميلادي. ولكن مع الفحص والتدقيق سنجد أن هذه الكتابات لا تمثل بالضرورة التعليم التي كانت موجودة في القرن الأول، على الأقل في كل كتابات الآباء الرسوليين. لكننا نجد تحديدا أن هذه الكتابات تمثل الأفكار المسيحية التي كانت موجودة في نهاية القرن الأول الميلادي والقرن الثاني الميلادي. يجب التنبيه على هذه النقطة مرة أخرى. المفترض أن المسيحيين يعتقدون أن هذه الكتابات تدون أفكار مأخوذة عن الرسل، وهؤلاء الرسل ماتوا في أزمنة الاضطهاد في بداية النصف الثاني من القرن الأول الميلادي. لكن كما يقول مايكل هولمز، رغم عدم توفر اهتمام آنذاك بتقييم المحتويات أو الحدود الخاصة بتلك المجموعات، يعني هذه الكتابات ظهرت ولم تكن هناك وسائل توثق أو تؤكد أن المعلومات المدونة بالفعل في هذه الكتابات هي معلومات مأخوذة فعلا عن الآباء الرسل. فبالتالي مع الفحص والتدقيق سنجد أن هذه الكتابات لا تمثل بالضرورة الأفكار المسيحية التي كانت موجودة في القرن الأول الميلادي خصوصا في زمن الرسل، لكننا سنجد أن هذه الكتابات تحتوي على أفكار مسيحية
كانت موجودة في أواخر القرن الأول الميلادي والقرن الثاني الميلادي. لنقرأ سويا اقتباس في غاية الأهمية لمايكل هولمز يتكلم فيه عن أهمية وتأثير كتابات الآباء الرسوليين في التاريخ المسيحي نفسه. يقول: قبيل القرن التاسع عشر لم يكن للآباء الرسوليين تأثير تقريبا على دراسة الكنيسة الأولى، يعني عند الباحثين المسيحيين إلى القرن التاسع عشر لم يكن لهذه الكتابات أي تأثير. كان يوسابيوس وهو مؤرخ كنسي قديم عاش ما بين القرنين الثالث والرابع الميلادي قد استفاد بشكل جيد بالكثيرين منهم، يعني يوسابيوس القيصري في كتابه المشهور جدا تاريخ الكنيسة اقتبس من كتابات الآباء الرسوليين وتكلم عن الآباء الرسوليين واستفاد من كتاباتهم من الناحية التاريخية. لكن مايكل هولمز يقول: لكنه كان مثالا منعزلا، يعني عندما نفحص التاريخ المسيحي لا نجد أن هناك من استفاد من كتابات الآباء الرسوليين مثل ما فعل يوسابيوس القيصري. فمن النادر جدا أن نجد أحدا منهم، وعلى الأخص إغناطيوس، مذكورا في الجدل العقيدي في القرنين الرابع والخامس في عصر المجامع، ومنذ القرنين الخامس وحتى السادس عشر تقريبا لم تكن تلك الكتابات معروفة على الإطلاق، خاصة في الغرب. وأنا أرى أن هذه مصيبة كبرى. يجب التنبيه على نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن الكنائس التقليدية الحالية، الكنائس الأرثوذكسية والكاثوليكية، تدعي أنها رسولية، أي على نهج الآباء الرسل. كذلك الآباء الذين كانوا في عصر المجامع القرن الرابع والخامس والسادس كانوا يدعون أنهم رسوليون، مثل أثناسيوس الرسولي من اسمه، بمعنى أنه على نهج الرسل. فكيف يكونون على نهج الرسل وهم لم يستفيدوا أبدا من كتابات الآباء الرسوليين؟ تخيل أثناسيوس الرسولي الذي يدعي أن العقائد التي وضعها في عصر المجامع أن هذه العقائد رسولية، ولم يقتبس أبدا نص من كتابات الآباء الرسوليين حتى يثبت أن العقائد التي يعلم بها كانت عند الآباء الرسوليين. فبالتالي هذا دليل على الانقطاع الرهيب. لا يوجد في التاريخ المسيحي استشهاد بالآباء الرسوليين على صحة العقائد التي كانوا يعلموها. هذه نقطة هامة يجب أن نتذكرها عندما يدعي المسيحيون أنهم نقلوا دينهم بأسانيد، والمفترض أن الآباء الرسوليين من ضمن هذا السند. الآباء الرسوليون من ضمن المراجع التي يجب الرجوع إليها لنأخذ التعاليم والعقائد المسيحية التي تم تدوينها عن الرسل. لكن هذا لم يحدث تقريبا في عصر المجامع إلى القرن السادس عشر، وهو يقصد أن بعد القرن السادس عشر تم اكتشاف هذه الكتابات من جديد، وبدأ الدارسون يهتمون بكتابات الآباء الرسوليين ويقوموا بتحقيقها وهكذا. وعند دراسة هذه الكتابات سنكتشف أن هذه الكتابات لا تحتوي على نفس العقائد التي تم تدوينها في المجامع المسكونية عند آباء عصر المجامع. أيضا نقطة أخرى في غاية الأهمية، قبل قراءة نص كتابات الآباء الرسوليين يجب أن نضع هذه الكتابات تحت الفحص والتدقيق ونتأكد من مدى مصداقية وموثوقية هذه الكتابات. هل هذه الكتابات بالفعل تحتوي على تعاليم منقولة عن رسل المسيح عليه السلام؟ سنجد أننا لا نستطيع أن نتأكد من هذا على الإطلاق. كما يقول مايكل هولمز نفسه، كان كتبت تلك النصوص كتابات الآباء الرسوليين، وللأسف يظل العديد منهم مجهولين لنا. يعني هذه الوثائق كتابات الآباء الرسوليين، عندما نبحث من الذي كتب هذه الرسائل، من الذي كتب هذه الوثائق، من الذي كتب هذا الكتاب، سنجد أننا لا نعلم على وجه اليقين من الذي كتب هذه الوثائق، وليس لدينا أي أدلة تاريخية مستقلة
تثبت لنا أن الذي كتب هذه الوثائق نقل المعلومات المدونة فيها عن الآباء الرسل. مايكل هولمز يقول أيضا: يتبقى سؤال ما حول أصالة تلك الكتابات. هل هذه الكتابات بالفعل كتبها الآباء الرسوليون؟ هل هذه الكتابات بالفعل تحتوي على معلومات منقولة عن الآباء الرسل؟ يتبقى سؤال ما حول أصالة تلك الكتابات، خاصة أنها لا تزال قريبة الصلة بعدد كبير من الكتابات الأخرى المزورة والتي تحمل عناوين مشابهة أو تزعم نسبها لنفس المؤلفين. مايكل هولمز يقصد أن هذه الكتابات، كتابات الآباء الرسوليين، ظهرت في زمن ظهر فيها أيضا كتابات أخرى كثيرة جدا مزورة. هذه الكتابات المزورة معناها أنها كتابات منسوبة للرسل أو لتلاميذ رسل المسيح، ولم يكن الأمر كذلك. هناك من كتب هذه الكتابات وأراد أن يقنع القارئ أن الذي كتب هذه الكتابات هو أحد رسل المسيح عليه السلام أو تلميذا لرسل المسيح عليه السلام، وهذه لم تكن الحقيقة. فهذا معنى أن هذه الكتابات مزورة. المؤلف يريد أن يقنعك بأنه شخص آخر له سلطان حتى تصدق ما في هذه الكتابات وتقتنع بأنها صحيحة وتمثل التعليم الصحيحة. إذن يجب الإشارة إلى هذه النقاط الهامة التي يتصف بها كتابات الآباء الرسوليين. أولا، كتبت هذه الوثائق مجاهيل، وليس عندنا أي دليل على أن المعلومات المدونة في هذه الكتابات هي معلومات مأخوذة بالفعل من الآباء الرسل. ثانيا، المخطوطات المتوفرة لنا والتي تم اكتشافها والتي نأخذ منها نص هذه الكتابات في الغالب مخطوطات متأخرة جدا جدا. في بعض الأحيان تجد أن أقدم وأصح مخطوطة لكتاب ما من كتابات الآباء الرسوليين الفارق الزمني بينها وبين الزمن الذي من المفترض عاش فيه المؤلف نفسه، نجد أن الفارق الزمني قد يصل إلى 1000 سنة. بمعنى على سبيل المثال أن كتابات إغناطيوس الأنطاكي، متى عاش إغناطيوس الأنطاكي ومتى مات؟ المفترض أن إغناطيوس الأنطاكي مثلا مات تقريبا في النصف الأول من القرن الثاني الميلادي، وكتب رسائله قبل أن يموت في النصف الأول من القرن الثاني الميلادي. إذن من المفترض أن الرسائل الأصلية التي كتبها إغناطيوس الأنطاكي ترجع للنصف الأول من القرن الثاني الميلادي. إذا نظرنا إلى أفضل المخطوطات التي تحتوي على نص رسائل إغناطيوس الأنطاكي ترجع إلى أي زمن؟ نجدها ترجع إلى بداية القرن 11 الميلادي. بداية القرن 11 الميلادي، يعني مسافة زمنية تصل إلى 1000 سنة تقريبا. تخيل ما قد يحدث للنص عندما ينتقل بشكل تاريخي لمدة 1000 سنة ولا نجد أي مخطوطات أقدم. يعني هناك فارق زمني بين الأصل وأقدم مخطوطة في حالة رسائل إغناطيوس الأنطاكي ترجع ل1000 سنة، مدة 1000 سنة، مدة ضخمة جدا وكبيرة. كيف نضمن أن النص الموجود في رسائل إغناطيوس الأنطاكي الموجودة بعد الأصل ب1000 سنة ما زالت تحتفظ على النص الأصلي المكتوب في النصف الأول من القرن الثاني؟ إذن هناك إشكال فيما يخص أصالة هذه الكتابات، ولا يوجد أي دليل تاريخي على أن المعلومات المدونة في هذه الكتابات هي المعلومات المنقولة عن الرسل فعلا. وأغلب كتبة هذه الوثائق مجاهيل بالنسبة لنا ولا نعرف عنهم أي شيء. وتوجد نقطة في غاية الأهمية فيما يخص موضوع المجهولية. نحن لا نعرف الذين دونوا هذه الوثائق، كذلك لا نعرف معلومات أصلا عن هؤلاء الآباء المنسوب لهم هذه الكتابات. يعني لو سألت سؤالا: ما هي المعلومات التي نعرفها عن إكليمندس الروماني المنسوب له رسائل إكليمندس الرسالة الأولى والثانية، بغض النظر عن مدى أصالة هذه الرسائل وصحة نسبتها لإكليمندس، من هو إكليمندس الروماني؟ لا نعرف عنه شيء تقريبا. فهذا يعني
أننا لا نعرف شيء أصلا عن الآباء الرسل بغض النظر عن مدى صحة نسبة هذه الكتابات لهم، ولا نعرف شيء عن الذين دونوا هذه الكتابات ومن أين جاءوا بهذه المعلومات التي دونوها في هذه الكتابات. النقطة الثانية المخطوطات حالها في غاية السوء، وبعض المخطوطات متأخرة جدا جدا، والفارق الزمني بينها وبين الأصل ضخم جدا وكبير. النقطة الثالثة الهامة أن هذه الرسائل وهذه النصوص والكتابات أصابها التحريف، فبالتالي من خلال مقارنة المخطوطات المختلفة لهذه الكتابات نجد اختلافات كثيرة ما بين هذه المخطوطات، وبعض هذه الاختلافات هامة جدا جدا ومؤثرة كما سنبين فيما بعد. الآن سنستعرض كتابات الآباء الرسوليين بالترتيب كما هو موجود في هذا المجلد، وسنقوم أولا بالكلام عن مدى مصداقية وموثوقية هذا الكتاب، ومن الذي كتب هذا الكتاب، وإلى أي زمن يعود هذا الكتاب، ثم نستعرض أهم النصوص من هذا الكتاب المتعلقة بالله والمسيح، ونرى ما هي العقائد المدونة في هذه الكتابات. وسنبدأ أولا برسالة كليمندس الأولى. مايكل هولمز يقول إن الرسالة من المسيحيين في روما إلى رفقائهم المؤمنين في كورنثوس، والمعروفة باسم كليمندس الأولى، هي واحدة من أقدم الكتابات المسيحية الباقية حتى الآن خارج نطاق العهد الجديد. تمت كتابتها في روما تقريبا في حدود الزمان الذي كان فيه يوحنا يكتب سفر الرؤيا على جزيرة بطمس. فبالتالي نستشف من هذا الكلام أن هذه الرسالة لم يكتبها كليمندس الروماني بالفعل، لكنها رسالة من المسيحيين في روما إلى رفقائهم المؤمنين في كورنثوس، وهذه الرسالة هي واحدة من أقدم الكتابات المسيحية الباقية حتى الآن خارج نطاق العهد الجديد. وزمن كتابة هذه الرسالة مثل زمن كتابة سفر الرؤيا، بمعنى أن هذه الرسالة مكتوبة في أواخر القرن الأول الميلادي، وهذه الرسالة تمثل الأفكار المسيحية التي كانت موجودة في أواخر القرن الأول الميلادي. مايكل هولمز يقول: رغم أننا لا نعرف ردة فعل أهل كورنثوس مع هذه الرسالة، إلا أن كتابا مسيحيين متأخرين قد أولوها تقديرا فائقا، فقد كانوا يقتبسونها من حين لآخر، بل يضعها كليمندس الإسكندري في مصاف الكتب المقدسة، بل جعلت أيضا جزءا من بعض نسخ العهد الجديد. وفي المخطوطة الكتابية المهمة المعروفة باسم المخطوطة السكندرية التي تم نسخها في القرن الخامس، فإن كليمندس الأولى مع كليمندس الثانية تأتي مباشرة بعد سفر الرؤيا. وفي المخطوطة السريانية للعهد الجديد التي تعود إلى القرن الثاني عشر نجد الرسالتين بعد رسائل الكاثوليكون أي الجامعة، حيث توصف كليمندس الأولى صراحة أنها جزءا منها، جزء من الرسائل الجامعة، مثل رسالة بطرس الأولى والثانية ويوحنا الأولى والثانية، وقبل رسائل بولس الرسول في هذه المخطوطة. وهناك العمل السورياني المعروف باسم القوانين الرسولية Apostolic Canons من أواخر القرن الرابع، وهو يضع رسالتي كليمندس الأولى والثانية كجزء من العهد الجديد. وفي نفس الوقت تقريبا في الإسكندرية يظهر ديدموس الضرير، وقد حسب كليمندس الأولى جزءا من قانونه للأسفار المقدسة. يعني أهمية هذه الرسالة في التاريخ المسيحي المبكر أهمية كبيرة جدا، وبعض الآباء الأوائل وضعوها ضمن العهد الجديد في مصاف في كتب العهد الجديد، مثلها مثل كتب العهد الجديد موحى بها من الله، ولها السلطان مثل باقي الرسائل الموجودة في العهد الجديد تماما. مايكل هولمز هنا يتكلم عن كاتب الرسالة ويقول: توحي وحدة الأسلوب بأن الرسالة هي لكاتب واحد، وبالرغم من أن الرسالة التي تم إرسالها نيابة عن الكنيسة كلها لم تذكر اسم كاتبها، يعني هذه الرسالة لا تذكر في نصها أن الكاتب هو كليمندس الروماني، فإن التقليد القديم المشهود له بالمصداقية ومعظم المخطوطات تحددها بأنها عمل كليمندس،
والذي تظل هويته الدقيقة رغم ذلك غير واضحة. يعني الرسالة نفسها لا تذكر من الذي كتب هذه الرسالة، ورغم أن الكنيسة الأولى تقول أن الكاتب هو كليمندس الروماني، لا نعرف شيئا تقريبا عن كليمندس الروماني. مايكل هولمز يستكمل الكلام قائلا: ويقول التقليد عنه إنه الأسقف الثالث لروما بعد بطرس، ولكن يبدو أن ذلك قد تم لأن وظيفة الأسقف منفرد السلطة مونواركيال بالمعنى المقصود في هذا التقليد اللاحق لم تظهر في روما في ذلك الوقت. يعني هو لم يكن أسقف بمعنى أنه المسؤول الوحيد عن كنيسة روما، لكن هذه هي المعلومة الوحيدة التي نعرفها عن كليمندس الروماني، لا نعرف أي شيء آخر عن كليمندس الروماني. ننتقل إلى نقطة أخرى في غاية الأهمية، وهي نقطة ما هي المخطوطات التي حفظت هذه الوثيقة. نقرأ كلام في غاية الأهمية لمايكل هولمز وسنعلق عليه تعليقا في غاية الأهمية. مايكل هولمز يقول: رغم شعبية هذه الوثيقة في التراث القديم، قام بالاقتباس منها شخوص نبلاء مشهورون مثل كليمندس الإسكندري وأوريجانوس ويوسابيوس وديدموس الضرير وجيروم. يعني هذه الوثيقة كان لها شعبية كبيرة واقتبس منها عدد كبير جدا من الآباء الأوائل، فإن القليل جدا من مخطوطات الرسالة يظل باقيا حتى اليوم. تخيل معي، بعض الآباء كانوا يعتقدون أن هذه الرسالة ضمن الكتاب المقدس، ضمن العهد الجديد، كتاب مقدس موحى به من الله، وآباء كثر اقتبسوا من هذه الرسالة. ومع ذلك مايكل هولمز يقول: عدد قليل جدا من مخطوطات الرسالة يظل باقيا حتى اليوم، مع أهمية الرسالة وشهرتها وقدمها وكل هذه الصفات. مع كل ذلك لا نجد أن المسيحيين احتفظوا بنص هذه الرسالة في مخطوطات كثيرة، أو لم يبقى لنا عدد كبير من المخطوطات تحفظ لنا هذه الرسالة بشكل جيد. مايكل هولمز يقول: وفي الحقيقة فإن النص اليوناني الكامل لكليمندس الأولى قد بقي في مخطوط وحيد، كودكس اسم غريب، والمخطوط الشهير اكتشفوا العالم الفلاني 1873، والذي يحوي أيضا كليمندس الثانية والديداكيا وبرنابا الشكل المطول لرسالة أغناطيوس. أما المصادر الأولية للنص المنشور هنا فهي، يعني هو يقول، مخطوطة وحيدة تحتوي على النص اليوناني الكامل. هذا يعني أن المخطوطات الأقدم لا تحتوي على النص بالكامل، لكن على الأقل لدينا مخطوطات أقدم الفرق الزمني بينها وبين النص الأصلي ليس 1000 عاما. هنا مايكل هولمز يقول: النص اليوناني الكامل لكليمندس الأولى قد بقي في مخطوط وحيد. هذا المخطوط يرجع تاريخه لعام 1056 ميلادية. يعني الفرق الزمني بين هذه المخطوط والنص الأصلي للرسالة المكتوب في أواخر القرن الأول ميلادي حوالي 1000 سنة. لكن هناك بعض المخطوطات الأقدم لكنها لا تحتوي على النص كاملا. من هذه المخطوطات المخطوط الإسكندري من القرن الخامس، المخطوط القسطنطيني عام 1056، الترجمة اللاتينية ترجمة متأخرة قليلا، الترجمة السوريانية يرجع تاريخه أيضا مخطوطة متأخرة، الترجمة القبطية مخطوطة قديمة من القرنين الرابع والسابع الميلادي، الترجمة القبطية. إذن أقدم مخطوطات هذه الرسالة هي المخطوطة السكندرية من القرن الخامس والترجمة القبطية من القرنين الرابع والسابع الميلادي. باقي المصادر متأخرة جدا، المسافة الزمنية بينها وبين الأصل يصل ل1000 عام. عند الاطلاع على نص رسالة كليمندس الأولى سنجد أن هذه الرسالة بالكامل ليس فيها أي إشارة لعقيدة الثالوث كعادة باقي كتابات الآباء الرسوليين، وليس فيها أي إشارة لعقيدة التجسد أو لاهوت المسيح. وبالعكس نجد هذه الرسالة تحتوي على نصوص ضد الثالوث وضد التجسد. لكن هناك فقرة في غاية الأهمية، هذه الفقرة تم فيها تحريف بسيط جدا، وهذا التحريف أدى إلى أن النص يقول بألوهية المسيح، بأن المسيح هو الله. نجد هذا النص يقول الآتي: فضلا عن ذلك
كنتم كلكم متضعين بغير غطرسة، خاضعين غير مطالبين بإخضاع الآخرين، مخبوطين في العطاء أكثر من الأخذ، قانعين بما قسمه الله لكم، مسرعين إلى سماع كلامه، مفتكرين باجتهاد في قلوبكم، تحفظون آلامه نصب أعينكم. من الذي تألم؟ المفترض أن المسيح هو الذي تألم. إذن النص يقول قانعين بما قسمه الله لكم، مفتكرين آلامه، آلام الله. إذن النص يقول أن المسيح هو الله. نجد في الهامش في نفس الصفحة عند كلمة الله قانعين بما قسمه الله لكم، الهامش رقم 41، معظم المخطوطات القديمة تقرأها المسيح. يعني النص المفترض في أقدم المخطوطات مثل الترجمة القبطية تقول قانعين بما قسمه المسيح لكم، مسرعين إلى سماع كلامه، مفتكرين باجتهاد في قلوبكم، تحفظون آلامه نصب أعينكم. إذن عندما نحول كلمة الله إلى المسيح لا نجد اعتراف بأن المسيح هو الله، لا نجد اعتراف بأن المسيح هو الله، والنص تم تحريفه، تم تغيير كلمة المسيح إلى الله، لكي نجد في النهاية أن النص يقول أن المسيح هو الله. نجد في الصفحة المقابلة التي تحتوي على النص اليوناني لهذه الفقرة، نجد أن الكلمة اليونانية ثيو قبلها إشارة. هذه الإشارة تعني أن هذه الكلمة محرفة أو لها قراءات أخرى في المخطوطات المختلفة. ونجد في الهامش أن كلمة ثيو مقابلها خريستو أي المسيح في المخطوطات التالية، حرف سي وال واس وسي او. ما هي هذه الرموز؟ في المخطوط القسطنطيني سي، وال في الترجمة اللاتينية، واس في الترجمة السوريانية، وسي او في الترجمة القبطية. والترجمة القبطية هي أقدم مصدر لهذا النص، لأن الترجمة القبطية من القرن الرابع الميلادي والمخطوطة السكندرية من القرن الخامس الميلادي. ويجب الإشارة إلى نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي أن تحريف النص من كلمة المسيح إلى كلمة الله في المخطوطات القديمة في غاية السهولة، بل إن السهولة تصل إلى درجة أن الناسخ ينبغي عليه أن يغير حرفا واحدا حتى يحول كلمة المسيح إلى كلمة الله. وعلى سبيل المثال نجد في المخطوطة الفاتيكانية هذه الصورة تبين كيفية كتابة كلمة يسوع، وهي نفس كيفية كتابة كلمة المسيح مع فارق الحرف الأول. كلمة مسيح تبدأ بحرف خي تشبه حرف الأكس الإنجليزي، وكلمة يسوع يسوس تبدأ بحرف إيوتا مثل حرف الآي الإنجليزي، وكلمة ثيو الله تبدأ بحرف الثيتا كما ترون دائرة تخرقها شرطة من المنتصف. هذه الكلمات في المخطوطات القديمة كانت تكتب بطريقة مختصرة يسميها العلماء نومينا ساكرا، بمعنى أن الناسخ كان يأخذ الحرف الأول من الكلمة مع الحرف الأخير من الكلمة ثم يضع فوقها خطا كعلامة أن هذه كلمة مختصرة. فبالتالي كلمة ثيوس تبدأ بحرف الثيتا وتنتهي بحرف السيجما، وكلمة خريستوس تبدأ بحرف الخي وتنتهي أيضا بحرف السيجما. فبالتالي عندما نضع كلمة ثيوس مختصرة بجانب كلمة خريستوس مختصرة سنجد أن الفارق بين الكلمتين حرف واحد فقط. فبالتالي إذا أراد الناسخ أن يغير كلمة خريستوس المسيح لكلمة ثيوس الله ينبغي عليه أن يغير حرفا واحدا فقط حتى يجعل المسيح هو الله. في الحقيقة حاولت أن أبحث عن هذا النص في المخطوطة السكندرية حتى أجد ما هي القراءة التي عليها هذا النص في المخطوطة. وجدت أن صفحة المخطوطة كما تشاهدون على الشاشة عليها كم من الطين، لا أعلم، يعني لا تستطيع قراءة أي شيء من المخطوطة. المفترض أن هذه الصفحة تحتوي على بداية رسالة كليمندس الأولى، فلا أعلم هل النص موجود في هذه المنطقة التي لا تستطيع قراءتها
بغض النظر المخطوطة حالها في غاية السوء. لذلك كما قرأنا في المقدمة لمايكل هولمز يقول أن المخطوطة الوحيدة التي تحتوي على النص اليوناني كاملا هي المخطوطة التي ترجع إلى بداية القرن ال11 الميلادي، والمسافة الزمنية بينها وبين الأصل حوالي 1000 سنة. بغض النظر عن هذه الفقرة الوحيدة التي تم تحريفها لإثبات أن المسيح هو الله، نجد فقرات أخرى في نفس الرسالة ضد عقيدة الثالوث وضد عقيدة التجسد، مثل الفقرة التالية التي تقول: رغم ذلك فإننا من جهتنا سنكون أبرياء من هذه الخطية، فنطلب بصلاة جادة وتوسل عميق أن يحفظ مختاريه في كل العالم بخادمه الحبيب يسوع المسيح، الذي به دعانا من الظلمة إلى النور ومن الجهل إلى معرفة مجد اسمه. فهنا نجد في الرسالة أن الرسالة تقول عن المسيح أنه خادم الإله، خادم الآب. وعندما نطلع على النص اليوناني سنجد الفقرة اليونانية تقول: بايدوس أو تو يسوع خريستو. بايدوس هي الكلمة التي قاموا بترجمتها إلى خادمه. هذه الكلمة يمكن ترجمتها أيضا إلى عبد. نجد في سفر أعمال الرسل على سبيل المثال أن نفس الكلمة اليونانية تم استخدامها أكثر من مرة، وبعض الترجمات مثل الترجمة اليسوعية تقوم بترجمة هذه الكلمة اليونانية بايدوس إلى عبدك. فنجد في أعمال الرسل أكثر من نص يقول عبدك القدوس يسوع. فنجد أن الترجمات تستخدم كلمة فتاك أو خادمك أو عبدك، لكننا نجد القليل جدا من الترجمات التي تستخدم الترجمة عبدك. فهذا يعني أن هذه الرسالة تحتوي على تعليم عن المسيح أنه عبد الله. نختم بفقرة رائعة من رسالة كليمندس الأولى تقول بما لا يدع مجالا للشك أن الآب هو الإله الحقيقي الوحيد، أو أن الآب هو الإله الوحيد، وأن يسوع المسيح هو عبد الآب. الفقرة تبدأ بمدح لله عز وجل، يقول: هبنا يا رب أن نترجى اسمك أصل كل الخليقة، وافتح أعين قلوبنا لنعرفك. أنت الوحيد الأعلى من كل عادل، أنت القدوس الساكن وسط القديسين. وأحب أن أؤكد على كلمة أنت الوحيد الأعلى من كل عادل، أنت القدوس الساكن وسط القديسين. أنت تضع كبرياء المتكبرين، تبطل مشورات الأمم، ترفع المتواضعين وتضع المرتفعين، تغني الفقراء وتفقر الأغنياء، تميت وتحيي. أنت وحدك حافظ الأرواح وإله كل جسد. أنت تفحص الأعماق، تفتش في أعمال الناس، معين الذي في يأس، خالق وحامي كل روح. ولعل هذه الفقرة يمكن أن يستشف منها أن الروح القدس روح مخلوق، كل روح مخلوق. أنت تكبر الأمم على الأرض، ومن بين جميعهم اخترت الذين أحبوك بيسوع المسيح، فتاك الحبيب أو خادمك الحبيب أو عبدك الحبيب، الذي به أيدتنا وقدستنا وكرمتنا. نسألك أيها السيد أن تكون معيننا وحامينا. خلص الذين هم في الضيق بيننا، المتضعين ارحمهم، الساقطون أقمهم، المحتاجون إليك اظهر لهم ذاتك، المرضى اشفهم، الضالون من شعبك ردهم، الجياع أطعمهم، المأسورون أعتقهم، الضعفاء ارفعهم. صلاة جميلة جدا. صغير النفوس عزهم، فلتعرف كل الشعوب أنك أنت الإله الوحيد، وأن يسوع المسيح هو فتاك أو خادمك أو عبدك، وأننا شعبك وغنم مرعاك. هذه الفقرة الأخيرة: فلتعرف كل الشعوب أنك أنت الإله الوحيد، وأن يسوع المسيح هو عبدك، وأننا شعبك وغنم مرعاك. صلاة في غاية الروعة. هذه الفقرة وحدها تذكر أكثر من مرة أن الآب متصف بالوحدانية في أكثر من نقطة، من ضمنها أنه أنت الوحيد الأعلى من كل عادل، وأيضا أنت وحدك حافظ الأرواح، خالق وحامي كل روح،
اخترت الذين أحبوك بيسوع المسيح فتاك أو خادمك أو عبدك الحبيب، وفي النهاية فلتعرف كل الشعوب أنك أنت الإله الوحيد وأن يسوع المسيح هو عبدك. هذا نص في رسالة كليمندس الأولى، تعتبر من أقدم الوثائق المسيحية على الإطلاق خارج عن العهد الجديد. الكثير جدا من الآباء كانوا يضعون هذه الرسالة ضمن العهد الجديد، وهي لا تحتوي أبدا على أي نص يشير للثالوث ولا إلى أي نص يشير إلى التجسد أو لاهوت المسيح. النص الوحيد الذي يقول أن المسيح هو الله نص محرف مع نصوص واضحة جدا وصريحة أن الآب هو الإله الوحيد وأن يسوع هو عبد الله الآب. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو منعا للإطالة. بإذن الله عز وجل في فيديو قادم نستكمل قراءة النصوص الموجودة في كتاب الآباء الرسوليين، وبإذن الله عز وجل نعلق أيضا على بعض التعليقات لنصوص أخرى موجودة في رسالة كليمندس الأولى. إذا حاز الفيديو على إعجابك فأرجو أن تضغط على زر أعجبني، وأرجو أن لا تنسى مشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع، ولا تنسى أن تضغط على زر الاشتراك وأن تضغط على زر الجرس حتى تحصل على كل الإشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. ولو كان بإمكانك دعم ورعاية محتوى القناة فقم بزيارة حسابنا على باترون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.